اليوم البنات كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير احوال جيده. اليوم هذا اول فيديو في القناه ديالي، ما تنساوش ديروا صابوني وتفعلوا الجرس باش يجيكم اي جديده. اليوم غادي نديروا وصفه ديال الكيش بالخضره والطون. خليكم معايا وندوزوا المقادير. المقادير عندنا 3 ديال البصيلات كبار مقطعين مشلوطين، عندنا فلفله وخيزو محكوك. بالنسبه للتوابل عندنا الكوزه، بالنسبه للتنسيم اللي كيبغي سكينجبير، شويه ديال الملحه، شويه ديال السودانيه وشويه ديال الخرقوم. بالنسبه للثومه كاينه الدقيق ديال الثوم اللي بغى يدير الدقيق واللي بغى يحك تبيمه في هذا الشيء. اذا غادي نخويو البصيله، نديرو البصله، نزيدو عليها زبيته روميه، شويه ديال زيت الروميه، الزيت ديال البلديه، شويه ديال الملحه على حساب الذوق. نديرو في الاول غير شويه وتالي تذوقوا. شويه ديال سكينجبير، شويه ديال الخرقوم، عندنا السودانيه داكشي كيبقى على حساب الذوق اللي عزيز عليه. غنقوموا بحكان ديال هاد الكوزه هادي، نديرو غير شويه مع هي كتكون مجهده. صافي بركه. ونزيدو شويه ديال الثومه، صافي، ونشعلوا على هادشي بنار مهيله ونرجعوا لكم دابا شويه. بالنسبه للبصله غادي نزيدو عليها ميها، نزيدو عليها غير شويه ديال الماء مع البصله حتى هي كتطلق الميه ديالها. نحركوها مزيان، نقصوا عليها العافيه هي على نار مهيله. صافي ابخي غنغموها. وبالنسبه للخيزو والفلفله بلاتي حتى طيب لنا البصله عاد نزيدوهم. بعد ما البصله ديالنا كتكون نزلات شويه كنزيدو المقادير الاخرين اللي هما فلفله وخيزو، كنحركوهم شويه هكا. معلوم حتى خيزو كيطلق الماء ديالو، يعني بلا ما نوليو نزيدو الماء. نغموهم ونخليوهم على نار قليله. الخليط ديالنا غادي نحتاج الطون، غادي نحتاج الزيت ديال الطون، يعني غنقوموا بالتصفيه ديال الزيت مع الطون هكا، نبركو عليه هكا يتعصر لنا مزيان. كنرجعوا للخليط ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا بدات الخضره كتنزل لنا شويه. غادي نزيدو الزيت ديال الطون هكا. الخضره ديالنا كتنصلنا شويه بالزبيته، نبقاو كنخلطو عاوتاني هكا ونغموه. وهنا راجعه لكم دابا شويه. نقوموا بطريقه تحضير لاصوص اللي كتكون فوق الحشوه ديالنا. بيان سور درنا دانون ناتور، ركزوا عليه يكون مسوس، 2 فروماجات اللي ديجا درتهم كنخلطوهم مزيان، كنعسو داك الفروماجات مزيان مع دانون. كنزيدو شويه ديال الملحه، هنا عندنا حنايا الملحه شويه الحبه ديالها كبيره، نديرو غير شويه. نديرو الابزار، نديرو غير شويه ديال الابزار، داكشي كيبقى على حساب الذوق. غادي نزيدو عليهم 2 بيضات، حيت هذا البيض هذا هو اللي كينفق لنا الكيش باش الكيش ديالنا كيتنفخ. نخلط هاد العناصر مزيان ونرجع لكم.
من بعد ما خلطنا دابا العناصر مزيان ديالنا غادي نزيدو عليهم لا لوفور، خماره حمراء هي والبيض باش كيتنفخ لنا كيش ديالنا مزيان. نخلطو نزيدو عليه معلقه صغيره ديال المايزينا، هادي اساسيه في لاصوص ديالنا. كنقومو بالتخليط ومن بعد ما كنقومو بالتخليط مزيان من هاد العناصر كامله صافي كنضر راني حركتهم بمكفه. كنقومو بشويه ديال السحتر كيعطينا داك النسمه زوينه في الكيش ديالنا، كنحكوه ما بين يدينا صافي. وها لاصوص ديالنا وجدات، نرجع لكم بعد قليل. بعد ما استوات الحشوه ديالنا غادي نضيفوا عليها الطون، بيان سور غادي نخلطو الطون مزيان مع الحشوه حتى يتمزجوا مزيان. كنقوموا بخلطه العناصر مزيان صافي بركه. غتخلطوا لينا لي كيشان عندي ديجا واجدين صراحه، شريتهم غير من السوق بحكم العمل ديالي ما كفانيش الوقت باش نصوبهم. ان شاء الله دابا ندير لكم فيديو خاص طريقه تحضير الكيش المنزلي. كما كتلاحظوا معايا كنبقاو نعمروا الكيش ديالنا بهذه الطريقه وكنضيفوا عليهم لاصوص اللي صوبنا. بالنسبه للفرomاج حمر محكوك حتى كندخلو لي كيش ديالنا وكيطيبوا لنا وكنطفي العافيه عليه، وعاد كندير الفرomاج ديالنا المحكوك باش كيذوب لنا غير في داك السخونيه وما كيتحرقش. نعمروا الكيش ديالنا الثانيه. بالنسبه للحشوه انا ما درتش المعدنوس فيها، بالنسبه اللي بغى يدير المعدنوس فيها داكشي كيبقى اختياري، انا كنفضلها هكا. نديروا لاصوص ديالنا ايوا وانسي دو سويت. نرجع لكم بعد قليل. ما قمت بالتعمر ديال لي كيش ديالنا غادي ندخلوهم للفران على درجه 180 ومن بعد نخرجوهم ونوريكم طريقه التقديم. الان بعد ما خرجت لي كيش ديالي من الفران كنزينوهم بالفرomاج. بطبيعه الحال ما كنديروش الفرomاج هو ما كيطيبو باش ما كيتحرقناش، كنخليوه غير يذوب هكا على الجنيبات ويبقى شاد المذاق ديالو. كما كتشوفوا معايا البنات الفرomاج داب لنا من الفوق، زدنا عليه شويه ديال المعدنوس للتزيين فقط، داكشي كيبقى اختياري. ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد كندير. ديروا صابوني وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وحبابكم بالصحه والراحه. الى وصفه قادمه ان شاء الله.